على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها مهوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها محوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها مهوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها محوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها مهوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها محوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها مهوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها محوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها مهوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. وأستعين الله في ألفية مقاصد النهوي بها محوية تقرب الأقصى باللفظ المجازي وتبسط البذل بعد منجزي. على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد